سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله. شوفي هذا اللون امي. زينك هبلني وخلاني مهواك. زينك هبلني وخلاني مهواك. زين اللي عطاك الله مثله ما نلقاه. هنا البنات مشينا نتغداو انا وماما برا، وصراحة عجبنا هذا برجر كينغ، عنده واحد chicken زوين بزاف. ومن بعد ان شاء الله نمشيو نكملوا ال shopping ديالنا. سلام بنات، نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم جيت نوريكم شي حويجات وصلوني من واحد الموقع اللي هو كي فيه بزاف الماركات. صراحة اول ماركة هي UGG، I think بحال هكا كنطقوها. صراحة هذه واعرة، هودي كتلبسيها. المهم انا غادي نخلي لكم فيديو من بعد هذا الفيديو، شوفوا بحالاش كتجي في اللبس. الماركة ديالها هي هذه، لا تكونوا شفتوها راه ولات تبارك معروفة، كاينه في البانطوفات، كاينه في السبيبطات، هي اللي مشهورة بزاف. شوفوا البنات غزاله غزاله وحق الله، عرفتها لبستها ودافيه وسخونه. انا خديت size كبيرة بحكم انه ما عرفتش انا كتجيني بحال هادو من احسن تاخدي size كبيرة باش تكوني مرتاحة فيها relaxed، وفنه بزاف البنات عرفتو. ها هي الماركة ديالها جي. وخديت عندهم واحد، المهم هو داير بحال ليغينز كتلبسيه، ها هي عاوتاني نفس الماركة، فنه الثوب ال qualité زعما راه غزاله غزاله وما كتبينش، يعني تلبسيها فنه. تقدري تلبسي هادي ومعاها هادي حتى هي من UGG، تاخديها تلبسيها وتلبسي فوقها هادي، عرفتي كي كتجي واو classe sporty، تمشي بها في الشارع عادي وتمشي بها حتى للسوق الا بغيتي. ثاني حاجة وصلتني هي هادي من بوما، كيطمه، معها السروال ديالها كيجي فن، فيه واحد الباندا لتحت من هادي من هاد الماركة. خديت الصراحة جوج، كاين عندي في البري كاينه في الاسود black، شفتوا واعرة السروال ديالها حتى هي فنه فنه البنات. لما انا نخلي لكم فيديو من بعد تشوفوا بحال كتجي في اللبس. خديت ثاني هادو، صراحة هادو normalement كاينين في sorry كاينين في UGG this one JJ، فكاينه فيهم، ولكن ال problème اللي لقيت في ال UGG هو انه كاين size كبيرة وانا كنلبس 6 وما عندهم 9 10، so مستحيل انا نلبس 9 10، ف that's why خديتهم من جاك ويليس، تقريبا نفس ال quality نفس كلشي نفس الثمن، ما متباعدينش بزاف. This is جاك ويليس look، ها هي كاع مطبوعة من هنا. شوفوا البنات غزاله هذه، تعرف تخرجي بها تلبسي ديك ها هي جاك هنايا وويليس هنا التكملة ديالو. عرفتي فنه. وشوفوا شوفوا كي كتجي البنات، غزاله. شوفوا فنه فنه فنه، ال quality ديالها هي جاكوليس. المهم حتى غادي نوريكم فيديو بحال اش كتجي في اللبس، عرفتي فنه وغزاله بزاف. وخديت معاها هاد التقيشرات حتى هما جاك ويليس، I think، يعني نقريبا نفس الماركه، نتاكد. Yeah، جاك ويليس، yes، ها هي التقشرات ديالهم فنين غزالين بزاف. شوفوا ال quality واعره. المهم انا نفتح لكم وحده تشوفوها اللون. وكاينه في شكل اخر like فيها stripe بحال هكا، كيكون فيها بحال اديداس، بحال العلامة ديال اديداس. شفتوا؟ كاينه في ال gris. شوفوا البنات، شوفوا، و good quality وسخانات، عرفتوا زعما فنت فنت فنت. بالنسبة للبنات اللي كيمشوا la salle وهذا كنصحكم بهذه، حيت صراحة انا بعض المرات كنبغي نوع على اديداس. عندي اديداس ولكن مليت منه وقلت نغير شويه. So عندنا هادو، عرفتوا فن البنات، من نيو لوك، نيو لوك، yeah. المهم سمحوا لي على النطق ديال سميتو، راه ماشي كلشي كنعرف نطقو هو هذاك، خصوصا الناس اللي كيكونوا قراو بالفرنسي والعربية وكيجيو يتعلموا الانجليزيه، كتجي صعيبة انك تمشي معاهم في داك ال rythme ديال ال English language. شوفوا pronunciation، صراحة هذا بغيت نلبسو لكم. شوفوا، ندير لكم غير بحال هكا من هنا. شوفوا البنات، فنه و classe طويله، تقدر هي تلبسي الكيطمه كيف قلت لكم في البرد، تلبسيها وتخليها مفتوحه. المهم انا غادي ندير لكم فيديو نوريكم بالضبط بحالاش كتجي فاش كتلبس. هذه بوحدها دايرة تقريبا شي 500 درهم، حتى هي صراحة عجباتني بزاف. غنجربها دابا. ها هي الماركة ديالهم تومي. شوفي كي جاتني البنات. انا ما عنديش هاد ال color، عندي في ال rose وعندي الكحل، ولكن ماشي هاد. عندي نيو جيرسي يمكن this one، وعندي اديداس. هذه اول مرة غادي ناخذ هاد سميتو، عجبتني بزاف، عجبني حتى ال color ديالها cute. شنو تاني؟ نصاوبوا شعرنا. واكثر حاجة صدماتني لا في ال packaging ولا في عرفتو، لا في ال packaging ولا في كل شيء، هي هاد ال perfume البنات. عرفتو هذا قصه، خاص ندير لكم فيديو خاص به لا في الانستغرام ولا في. شوفوا كيفاش كيجي ال box، كيجي بحال هكا، تفتحي ديرا. Look look البنات، هذا جاني من perfume shop. هذه الناس مكتوبة هنايا. شوفوا البنات هاد الريحه، عرفتوا البنات هاد الريحه، صراحة هاد الريحة خلي فنه فنه بزاف والله. المهم البنات، عرفتوا الريحه، عرفتوا الريحة وبلا ما نهضر، oh my God. يعني انا كل مرة صراحة كنشري ريحه كنتصدم. هذه البنات تقريبا دايرة 3000 درهم مغربيه، 3000 درهم. تقدر تكون ماشي هي اغلى perfume يمكن كاين هنايا، ولكن بالنسبة لي انا بعدا غالية شويه، ولكن شريتها. عرفتوا شنو البنات؟ دخلت واحد المرة المتجر، شميتها، راه ليالي وانا كنحلم بها، ما قدرتش نحيدها من بالي. قلت لا والله تنشريها باش ما. فالبنات هذه سميتها اكوا دي بارما، تقريبا هي ماركة اسبانيا تقريبا ولا ايطاليا. عرفتوا البنات ديال ال women، شدو ديال النساء ماشي ديال الرجال. عرفتوا الريحه، رشيت منها انا صراحة قبل، ما بغيتش نعاود نضيعها. عرفتي خاصني نبقى ندير رشه وحده ونخرج، خاصني نخرج. المهم رشه وحده ونبقى في الدار. Parce que ما تقولوا لي خاصك تخرجي تريحي. شوفوا اصلا بحال، شوفوا بحال cute، كتكون بحال هكا. واو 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 واو، انا حمقتني والله البنات. عرفتوا رشيت ريشه، رشيت رشه وحده منها، صافي بغيت نحماق. عرفتوا زعما ملكيه، ريحه ملكية صراحه. هاد الروائح اللي ما كتكونش مشهورة بحال غوتشي وشانيل، شانيل ما عرفت مع هاد اليامات مع الماركات ما كنعرفش نطقهم مزيان، بحال شانيل وبحال الروايح الاخرى ولات معروفه، فولات كتشميها في كلشي، فما كتيركش ولا ما كتجذبكش بزاف. ملي كتكون شي ريحه نادرة عرفتي une fois كترشيها راه واو واو واو. هذه بعدا خذوها بعينيكم مغمضين. راه تقدروا، انا خديت 100 ml صراحه. تقدروا تاخذوا تقريبا، ما عرفتش فيها 50 ml ولا لا، ما ظنيتش. المهم الا كانت 50 ml تقدروا تاخذوها بنص الثمن وتجربوها البنات وردوا عليا. عرفتي راه فنه فنه فنه، راه يمكن اللي دزتي من حدا غادي يقول لك اجي اختي نسولك شمن ريحه راشه. فنه فنه البنات بزاف وقويه، يعني رشه وحده منها بركه، ما تكثريش بزاف وصافي. من بعد ما سالينا مع المشتريات والملابس اللي جاتني من عده مواقع، من موقع واحد ولكن عده ماركات، حان الان الوقت باش نوريكم واحد تويشيات صراحة طلبتهم وعجبوني بزاف. هما بوشيطه ديال التليفون على حساب التليفون ديالي، فتبارك الله عرفتوا البنات. شوف، المهم هذه حمقاتني، هذه بالنسبة لتليفوني انا. شوفوا البنات بحال اش دايرة cute، لانه صراحة انا هو تليفوني غادي نجبدو تليفوني. تصوروا انني باقي ما خدمتش به حيت كنتسنى البوشيطه امتى تجيني. صبغتي شعري شويه، مع شعري مش نتف. اليوم مع خرجت للسوق وكانت الشتا و فزق ليا شوية ولا بحال هكا بحال مشوك. المهم ها هو التليفون، my phone. هي البوشيطه البنات كتجي فنه وغزاله وفيها التوشيه من هنا، بحال مثلا بغيتي تصوري شي حاجة شديه بحال هكا. شفتوا هذه اول وحده. المهم انا غنحيدها باش نوريكم الاخرى. هالشكيه الاخر زوين، هذا خديته بالخاتم ديالو حيت بعض المرات كنبغي نهز ايدي الفوق كنخاف يطيح ليا التليفون. شوفوا البنات بحال اش داير، فن فن بزاف. نحيدو نفتحو ندير فيه التليفون. شو البنات بحال اش كيجي، تشديه بحال هكا يمكن. دابا غادي نرجع نصور بالايفون ان شاء الله. شفتوا البنات بحال اش كيجي، شوفوا شوفوا فن بزاف وحق الله عجبني. في هاد ال butterfly في الوسط. so هذا بالنسبة للبوشيطه الثانية. يمكن انا طلبت البوشيطات ولا اربعة، ما بقيتش عاقلة، نشوف. لا هذه ديال اختي، ها هو هذه البوشيطه الثالثة البنات، حتى هي غادي نفتحوها نشوفو في الكوزينة مثلا ولا. شفتوا عنده هاد التويشيه كتوقف بحال هكا. المهم انا حيت ايدي مايلة كتوقف بحال هكا وكتبقاي تهضر البنات بحال اش كيجي cute، فن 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 غزال كيف ما قلت لكم. التويشيه فيها ولكن ماشي بزاف. هي oups. المهم كتجي بحال هكا. شفتوا البوشيطات الاخرين هاد ها هي عاوتاني وحده اخرى ديالي، هادو كلهم ديالي صراحة. هذه حتى هي هذه فيها magnet، يمكن كتلصقيها لك انت في الطوموبيل، غادي نحتاجها بزاف. المهم هي بلا ما ندير فيها التليفون دابا نرجعها لبلاصتي، كنحافظوا عليها كنكونوا في الطوموبيل. غادي نخليها في الطوموبيل ان شاء الله باش نكون في الطوموبيل نبغي نصور نحطها فيها. هادو ديال اختي، عندك هادي ديال، لا هادي ديال ماما، هادي تليفون ماما، ثلاثة هي البوشيطه. البنات هاد السويك شوفوا شحال كيتوصلني من شي ان، فن بزاف. كتحطي فيه التليفون بزطامك. هذا غنحتاجو بزاف فاش كنكون خارجه مع ولادي، حيت vraiment فاش كنكون خارجه مع ولادي كنتلف ما كنعرفش شنو ندير. يا في هاد البلاصة وهادي وهاد الثالثة تقدري ديريها فيها شي بزيطين ولا ال carte guichet ولا اي حاجة. هو كيجي على هاد الشكل تقريبا بحال هكا. البنات كيجي غزاله البنات، فن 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 فن، so cute. لك هبط الكاميرا شوية باش تشوفوا، راه تقدري تطوليه، راه كيطوال من هنا، so تقدري تزيدي في الطول ديالو كينزل لتحت ما يبقاش عاوتاني هنا طالع لك. انا غير زعما بدات له بحال هكا باش تشوفي كيجي. وتخرجي اختي تسافري ولا تدوري ولا بسطامك وتليفونك عندك، ما تبقاش تقلبي عليهم ولا ما تبقاش بحال هكا. شنو اللي وصلني؟ خديت هاد السيبوره. دابا انا عندي وحده ولكن هذه كتعصبني بعض المرات كطيح. so هذه البنات خديتها من شي ان. oups اخرى فيها بوله هنايا. المهم هو الشكل ديالها كيجي شفتوا. هذه بالنسبة مثلا الا كنت خارجه برا، بقى ندير معكم فيديوهات فلوغات على برا، حتى متحمسة بزاف والله امتى نبدا نفلوغي معكم ان شاء الله. المهم كديري هكا كتحطيها خلاص راه كلكم كتعرفوا، وكتحكمي حتى في الطول، فيها حتى الطول. و cute وصغيره وفيها هاد البوله، يعني ما تحتاجيش مثلا ال light. شنو ثاني يا ربي؟ سمحوا لي. عرفتوا البنات، بالنسبة للبنات اللي كيبغوا يكتبوا المذكرات ديالهم ولا شي حوايج ما كيبغوش شي حد يقراهم، جبت لكم الحل: دفتر بالقفل ديالو. تصوري دفتر بالقفل ديالو! oh my God، look البنات، فن فن. وكتختاري اللون اللي بغيتي. انا بالنسبة لي، حيت انا بنت وداكشي، خديت ال rose of course، واصلا ال rose كيعجبني. شوفوا ال qualité البنات، راه غادي ندير لكم، نقلب الكاميرا من بعد ونوريكم فيديو بالضبط. شوفوا شوفوا، بحال شي ديال السامسونيت بالباليزه ديك الساعه، في داكشي اللي بغيتي وكتسدي اختي على الحاجات ديالك، ما كاين اللي يقراهم ليك. انا صراحة خديته ماشي على وديت مذكرات ولا الاسرار ولا داكشي، no، خديته على ود ال business ديالي. غير عجبني الشكل ديالو خديته، اما ما غادي نكتب فيه لا اسرار لا والو، غير داكشي ديال ال business، مثلا بحال داكشي اللي بعت، اللي شريت، الحسابات وداكشي. عارفين وليت business woman دابا. yeah، وشنو ثاني خديت؟ هادو طوينكات لبنتي، ال earrings. خديت ليها، صراحة ديما كتوضر لي وحده، كتبقى ليها وحده، فبغيت ناخذ ليها بزاف حيت هي دابا باقا صغيره. والله الا جوج المرات كندير ليها الذهب. مرة لو خديت لها انا، المرة الثانية خدات ليها ماما cadeau ذهب وضيعاتهم ليا وبقى فيا الحال. so هاد المرة قلت غادي ناخذ لها غير هادو على بال ما تكبر شويه، دير ديك 6 سنين، 7 سنين، وناخذ لها ان شاء الله الذهب ان شاء الله. هذه البوشيطه ديال اختي اللي كنت قلت لكم قبيله، تقريبا هي بحال ديالي. هذه ديال التليفون اختي، خليت نصور لكم هي فيديو بحال. المهم هادو فيليلات ديال الشعر لبنتي، غادي نحتاجهم بزاف. هادو طوينكات لبنتي، نقدر حتى انا نستعملهم. هادو فيلات ديال الشعر لبنتي. عرفتوا البنات، راه عندي شحال حاجه. عاوتاني هادو فيليلات ليها باش نتحنا بزاف. و شنو ثاني خديت؟ خديت هاد العلبة ديال نيفيا. صراحة نيفيا فنه البنات، هي هذه الحرة ديال بريطانيا، ديال الانجليز ماشي سميتو. نيفيا البنات زوينة بزاف للترطيب، خصوصا بعد الحمام وهذاك يكون جلدك ناشف، فانا كنصح بنيفيا بزاف. انا كنديرها لوجهي ويديا، صراحة وجهي ويديا فاش كندوش صافي ولا كنغسل وجهي في الصباح، حيت كتعطي واحد النعومه وواحد الترطيب. عرفتوا البنات، انا راه تقريبا فاش ولدت اخر ما درت البوتوكس تقريبا شي عامين دابا، البوتوكس ديال التجاعيد، الفيلر كينفخ باش نبقى عاقله. فاش بدا كيمشي ليا البوتوكس وليت كنحس بوجهي ولا كيدبال، ما عرفت، واحد mais ما بقاش كيف كان. فرجعت كنستعمل نيفيا خصوصا في الصباح فاش كنفيق ولا في الليل قبل ما ننعس، يعني ما كنشريش دوك كثرة السيرومات وداك الشيء. وخلاص عندي contre-soleil ديال ماشي Yves Rocher، ديال La Roche-Posay، هي هذه سوا هذيك واعرة بزاف بالنسبة للناس كيخرجوا في الشمس. المهم البنات، خديت هذه حتى هي من Shein. قالوا بالنسبة للشعر اللي frizzy بحال ديالي انا دابا، قال لك كترشي عليه هذا البخاخ وما كيبقاش يعني راسك مشنتف، شعرك مشنتف، خصوصا الا كنتي كتخرجي بزاف برا بشعرك مطلوق. من الاحسن هذه، ولكن ما عرفت كيفاش نفتحها. عرفتي راه محناتني دقيقة ولا 2 دقائق باش نحيد البلاستيكه. المهم ها هو. المهم هنا باش زوين مكتوب حسب العربيه، يعني ما يحتاج ترجمي وداكشي اللي فيه. كيقول لك لالا نجبدوه، ديري ليه بحال هكا عاد بخير. المهم شوفوا، صراحة القنينه cute، عجبتني، حتى في اللون زوينه. ديري بحالها وترشي، شوف. والريحه فنه البنات والله. قال لك تديري وتتمشطي. انا دابا ما غاديش نمشطو، غادي نشوف واش بصح كينزل دوك الزغيبات طالعين، دوك المشنتفين هكا اللي كيكونوا خارجين. قال لك هذا احسن حل ليهم، والصراحة احسن ريحه البنات، واعره. وراه ما غاليش، تقريبا داير 2 pound ولا ما عرفت. شوف لكم دوك الزغيبات نزلوا. المهم هما قالوا خاصك تمشطيه، انا باقي ما مشطوش، ولكن الريحه دمار. نار على الريحة كي دايرة فنه. عرفتوا البنات، الريحة بحال كترشي بشي perfume، تخرجي عرفتي ديرها شعرك، تخرجي شعرك كلشي غيسولك شنو دايرة شعرك. واعرة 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 بزاف. هذه facial mousse. صراحة شوف، انا عندي غسول ديال La Roche-Posay، ولكن ما عرفت عجبني هذا، شفتو ال review عليه واعر بزاف، كيقولوا كيرطب. هذا غسول ديال الوجه على هذا الشكل. كيخرج الرغوه، كتغسلي به وجهك. صراحة كنبغي نوع انا بعض المرات، ما كنبغيش نبقى نستعمل نفس الماركه. صافي، تقريبا سالينا من المشتريات ديالي. تبارك الله، تقديت، خسرت الفلوس نيت هاد السيمانه. تصوروا هادشي كلشي جاني هاد السيمانه، تصور، لان باقي كاع بال ticket ديالو. شوف، ولكن انا من داك النوع اللي كنقول والله ما نحرم راسي من شي حاجه. شوفوا، الانسان شحال قد يعجبني الحاجة نمشي نشريها الا كانت عندي الفلوس بطبيعة الحال، ماشي نتسلف ونتكلف. non، انا ضد ديك الفكرة ديال انني نتسلف باش نمشي نشري الحاجه، ولكن انا الا كانت عجباني الحاجة وعندي فلوسها نمشي اختي نبرع راسي. ماشي انا من داك النوع اللي كنبقى نجمع نجمع نجمع. شحال قدني نعيش في هاد الدنيا كاع؟ نبرع راسي، نبرع وليداتي، نبرع والديا، خوتي، الا قدرت نسافر بيهم. المهم ما عرفتش أنا، ما هذه الفكرة ديال انا في الحياه. ما كنحملش انا نجمع في ال compte ونبقى نتقرزز على راسي باش ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن باش نجمع الفلوس. non، انا كنبغي نعيش لحظة باللحظة ونشري داكشي اللي باغيه. والمهم، شكرا بزاف للمشاهدة ديالكم، ونتمنى ما تكونوش مليتوا من هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا like واشتراك. عليكم.